اسكتوها عباد الله، اسكتوا البز. اغلى ضربوا هذا الملكة هذيك في النهار في الليل. اسكتوه ديريه vibreur. حول ولا قوة الا بالله. الدراري هذو درك والله لا مصيبة. سكتوه ولا راني نطلع نطرد كاع. سكتوا البز. واش هو الحال؟ واش يسكتوه؟ يا ودي البز راه قالب الارض. ولد بنت اختي جا. هذاك خاص الحليب. ولد بنت اختي راهم مبلعين. ولد بنت اختي قلت لك. ايه يا ودي راني كاع شوية. كي راك الحاج؟ راك مليح شوية. لاباس غاية. راك مليح الحمد لله. ايوا الحمد لله. ايوا اخي تزيان الحاج. يا ودي الله يسلمك. صح بعد كورونا. كورونا بعد قال لك هاي تقبض غير كبار. ياه راها تقضب غير كبار، هاي تحوس على les كبار. هي هذيك كورونا تقرا لك la carte شحال عندها؟ يقول لك ايه ما فهمتش. تجيب لك la carte تلقى في عمرك شحال في عمرك الحاج؟ انا عمري 63. 63. لا تكذب الحاج. ماشي راك داخل 70. وما نعرف هذا. ياه انا مع هذا الحاج كل شيء تلفته، لا القاقيم ولا كل شيء تودروا. الحاج قال لك الكورونا راها تتمضي غير الشوابين. وانت شحال راه عندك؟ انا كما انت. نعرف l'âge تاعك تعرف l'âge تاعك. انت ما تضربكش انت يا؟ لا هي تضرب، انا راني خرج غير. انا ما ديري والو. هي السمش تقتل هذا الكورونا. يكذب عليك الكاذب. طيب واش باش تقضي عليها؟ سكتوه سكتوه. صاحبي انت ما كنت صغير كنت تواطرج مالك. هذا دوك نطلع نطردك ونجي. انا ياك انا البز ما نبغيهمش في رمضان. طردقاهم وغير الحق رمضان هكا يجوا ولاد بنتي ولاد بنت يجيبوا لي بزهم انا ويبداو. صاحبي تحسب عسكر راسك. سكتوه سكتوه. ايوا وين كنا؟ اسكت الله يعطيك عام تاع خير. في الشر. عام تاع خير لا الشر. قلت الله يعطيك عام تاع خير. قلت لك هذا المال باش تقضي عليه، لكم احنا دوك ما عندنا لا vaccin لا والو. ما توشيش. ياكل القرنفل والنعناع ولا حاجة ما تدور بك. تلقاه في السوق، الربطه تاع النعناع راها تنباع، تشري ايركات وما تشريش ربطه تاع النعناع. ما ديرهاش مع تاي، ديرها سلاطه. واش هو؟ النعناع. النعناع ولا سلاطه؟ ايه ياه ها والله. كيبغوا يطلعوا الحية القيمة تاعها. صح قول لي الحاج، كاش ما يجوا عندك la famille هنا في هذا الكورونا هذه بعد تهنيه ولا تهنيه؟ المصروف ما كانش. يا انا كي يعرفوا باللي كورونا دخلت ما بغاوش يولوا لبلادهم. هاو قال لك ممنوع، البلاد اللي تكون فيها قعد فيها تم. انا الفيزا ما بغاش تكمل لهم. هو باغي يفوتوا معايا الشهر تاع رمضان قال لك complet. والله كان انا والله ما راه بايته. كيف ما يبات؟ صاحبي يمشي يروح لداره. لو كان يخرج منها من الدار يدوه للصحي هذيك يضرب 14 يوم. يضرب 14 يوم عندهم. كيف يضرب 14 يوم؟ نعم اللي يشك فيهم. ودي انا ما انا ما كانش كاع لا يدور بيا ولا لا هنيه. حاج المرض راه واعر ولا يحكمك الشوابين، وهذا خدمتها خدموه لي خدموه با يقضوا على الشوابين كاع يموتوا ومن بعد يطلع شباب. يا في بالي ديك اللي خلصوا. ماشي على اللي خلصوا. اللي هم اللي خلصوا. يا الطليان عمرها غير شوابين. ايه. راني طالع نطرد كاع ونجي. سمحت.